الشنيك ديالنا كيجيو على هذا الشكل هذا وما تياخذوش لنا الوقت بزاف، تقريبا 15 دقيقه. الا بغيتو تعرفوا المقادير تبعوا معنا الفيديو حتى الاخر. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم فيديو جديد على قناه ياسما. غادي نقدم لكم فيه واحد الشناك بطريقه سهله ومبسطه، بلا عجين مورق بلا والو، والطريقه اللي نجحت معايا البارح. انا جربته وصدق ليا زوين بزاف، قلت نشاركه معكم. غادي نحتاج ليه المرحله الاولى كاس ديال الحليب، كاس ديال الفورس، شويه ديال الخميره حبيبات، اللي عنده خميره عاديه يقدر يستعملها، وعندي السكر سنيده حسب الذوق هذاك. غادي ندير كاس ديال الدقيق. بالنسبه للناس اللي بغاو يضبلوا مقادير يمكن لهم يضبلوهم. كاس ديال الحليب، غنضيف لهم خميره حبيبات، نحط نص معلقه كبيره، والسكر سنيده. السكر سنيده انا غادي ندير 2 معالق كبار. صافي، وغادي ندمجوا الخليط كامل. في المرحله الاولى هي ديال الاختمار، حيت هاد الشنيك هذا ديالنا راه ما تيخمرش. المرحله الاولى اللي كيخمر فيها بوحديتها بالشكل هذا. كنحاول انني ندمج الخليط كامل باش ما يبقاوش هي حبيبات ديال الدقيق. صافي، غنحطو على جنب. غادي نغطيه بواحد السلوفان باش يعاونوا باش يطلع لينا. غادي نخليه تقريبا واحد 10 دقائق. فهاد الشنيك هذا راه تقدروا حتى لاخر دقيقه وتوجدوه، ساهل ما تيخمر ما والو، ما كياخذش معكم الوقت، ما فيش مقادير اللي هي صعيبه. صافي، انا غادي نغطيه ونخليه تقريبا واحد 10 دقائق بين ما وجدت لا كريم باتيسير. بالنسبه لا كريم باتيسير غادي ندير فيها واحد الكاس ونص ديال الحليب، بهذا الشكل هذا. غادي نضيف لهم 2 معالق ما عمرينش بزاف ديال لا كريم باتيسير. فضروري ان هاد لا كريم باتيسير تخدموها في الاول باش تبرد لينا مزيان. غادي نخلطو وغادي نزيد عليهم السكر سنيده. السكر سنيده على حسب الذوق. غندير انايا 2 معالق كبار ديال السكر سنيده، وغادي نخلط هاد العناصر كاملين باش تذوب لينا لا كريم باتيسير. فهاد العناصر هادو غادي نزيد عليهم واحد المعلقه صغيره ديال الزبده، وغنزيد عليهم واحد الساشي فاني. ما غاديش نزيدهم دابا حتى تختار ليا لا كريم باتيسير. غادي نديرها تختار ونعاودو نتلاقاو. صافي، من بعد ما الخليط قرب هو بدا تيختار ليا بالشكل هذا، انا غادي نضيف عليه دابا ديك المعلقه ديال الزبده، وانا تنخلط. ما تنحبش الوقوف، ما كنحبش الخلاط ديالي بالشكل هذا. صافي، نحيدو فوق النار ونزيد ديك المعلقه ديال الزبده بالشكل هذا. وغنضيف داك الساشي ديال الفاني حتى الاخر. نبقى على هذا الشكل هذا حتى تذوب ليا ديك الزبده ديالي، تبان ليا ذابت. ها هي باقي واحد الطريف. صافي، على هذا الشكل هذا. وغادي ناخذ واحد الزلافه وغادي نكب لا كريم باتيسير فيها. الكميه كامله ديال لا كريم.
فهي ضروري خاصها تكون عاقده باش ما تجيني صعيبه في التسريح من فوق من العجينه، حيت الا كانت سايحه غادي تعذبني شويه في الخدمه وغادي تبقى تخرج ليا. غادي نديرها في الثلاجه، هذاك اش درتها في الاول، خاصها ضروري تقصح. غدير عليها واحد شويه ديال السلوفان حتى هي باش ما تكوتش هي ديك القشره اللي الفوق، فخاصها ضروري تبرد. الاحسن ان نخدموها هي الاول. غادي نغطيها بهذا الشكل هذا صافي، ونديرها في الثلاجه حتى تبرد وتقصح. من بعد ما اختمرات وضعف الحجم ديالها، انا غادي دابا نكملها. غادي نضيف شويه ديال الملحه، قياس ديال العجينه اللي نتوما دايرين، وعندي واحد البيضه غادي نحيد داك البيض ديالها نخدم به دابا، والصفر غادي نخليه باش ندهن به الوجه ديال الشنك. صافي نخليها على جنب هكا. صافي وغنبدا نخلط دابا بشويه بشويه بواحد المعلقه. صافي نخلطها دابا. صافي ديال المرحله اللي كتخمر لينا فيها العجينه بوحديتها. دابا غنبدا ندير الفوق حتى نجمع العجينه ما تكونش قاصحه بزاف وما تكونش خفيفه بزاف. حيت هاد المعلقه ونعجن العجينه بيديا. بعد ما جمعت العجينه على هذا الشكل هذا، فدابا غادي نبداو نخدموا فيها. كما قلت لكم راه ما تتخمر ما والو. غادي ندهن شويه ديال الفرص سطح العمل ونبداو نخدموا. حاولوا اننا نرقوها شويه، نديروا كويرات بالشكل هذا. نكون كويرات ما يكونوا قد تقريبا، يكونوش كبار بزاف وما يكونوش صغار بزاف. شويه من هذه كبيره، فانا قسمتها على 7. الا كانت عندكم الكميه مدوبله يمكن لكم تقسموا على شحال ما بغيتوا. دابا غادي نجبد الزبده من الكونجيلاتور. بعد ما جمدتها غادي حتى جمدات باش تعاوني في الخدمه. النص ديالها غادي نحكها دابا ونبداو الخدمه. من بعد ما حكيت الزبده على هذا الشكل هذا، فانا درتها في الكونجيلاتور باش تسهل عليا الخدمه بها. غناخذ واحد الكره وندير الدقيق مزيان ونبدا نسرح. على هذا الشكل هذا نبقى نسرح فيها، فما غاديش نرقوها بزاف، غير شويه وصافي. صافي غنحطها على جنب ونسرح واحد اخر. نزيد شويه دقيق ونسرح. فنبقى بهاد العمليه حتى نسرح كلشي، هذوك 7 ديال الحبات كاملين. صافي هذه هي اخر وحده. بعد ما سرحتهم كاملين على هذا الشكل هذا كنحط وحده فوق وحده حيت ما يتلاصقوش كاين الدقيق. صافي وغادي نبدا دابا ندير في الزبده. غنوزع الزبده على هذا الشكل هذا. صافي غندير وحده اخرى فوق منها.
نوزع حتى هي فوق منها الزبده. غنضيف واحده اخرى، غنبقى بحال هكا حتى نكمل الكميه كامله. صافي من بعد ما ساليت كميه كامله عمرتها بالزبده، غادي دابا نبدا نسرح فيها بهذا الشكل هذا. فهي ساهله، تقدروا حتى لاخر دقيقه يكونوا جايين عندكم الضيوف ولا شي حاجه تقدروا توجدوه. كما كتشوفوا الزبده هي كتبان من هنايا. صافي دابا غادي نطويها باش تجيني على شكل مربع. نحاول انني نحطها في النص بالشكل هذا، ونعاود نسرح ندير الدقيق باش ما تلصق لياش. نحطها في الجوانب. نعاود نطويها هكا. صافي دابا غادي نسرحها. كملت السرح ديالها حتى تعطيني الشكل ديال المستطيل ديال المربع مقاد. بعد ما سرحتها كامله على الشكل غادي نبدا دابا نسوس داك البقايا ديال الدقيق اللي بقاو ليا، وغنجيب لا كريم باتيسير بعد ما جمدات، وغادي نجيب باش نسرحها بالشكل هذا. صافي نبدا نسرحها فوق سطح العجين بهذا الشكل هذا. شوفوا ملي كتقصح فهي غتسهل علينا الخدمه وما غاديش تبقى تسيح من الجناب. خاصها تكون قاصحه تماما بارده ماشي سخونه، وحتى الا كانت سخونه راه غادي تخسر لكم حتى الزبده. نحاول اني نوزعها في الجوانب كاملين بالشكل هذا. نسرحها مزيان حتى نعمر الجوانب كاملين. فانا استعملت غير كنص ونص ديال الحليب، فهو كافي لهاد الكميه هذه. الا كنتو باغي تضافوا المقادير خصكم شويه تزيدوا شويه ديال لاكريم باتيسير. هي كتجي بنينه وبنينه بزاف. كما سبق لي قلت لكم انا جربتها البارح جاتني بنينه بزاف. حتى هذيك الفانيليا اللي زدت في لاكريم باتيسير زدت بناتها، والزبده اللي خدمت بها حتى هي بنينه بزاف بالشكل هذا. نحاول اني نوزعها مزيان باش تجينا الكريمه في الاماكن كاملين، ما تجينيش شنيك فيها لا كريم باتيسير والشنيكه لا. صافي دابا غادي ناخذ الزبيب وغادي نرشو من الفوق شكل هذا. نحاول انني نوزعو في الاماكن كاملين. صافي الا بغيتو تضيفوا الشكلاط حبيبات يمكن لكم حتى هو تضيفوه. صافي دابا غادي نبداو نلويو فيها هكا بشويه الشكل بشويه نبداو نلويو فيها. وانا غادا معاها صافي الشكل هذا.
في هذا الاثناء انا سخنت الفران على درجه حراره 180. صافي غادي ندير ليه على الشكل هذا باش يلصق ليا هذا الطرف هذا، وفي نفس الوقت نرققها واحد شويه الا بانت لكم غليظه. صافي دابا غادي نجيب واحد الخيط وغنبدا نقطع فيها. من الاحسن انكم تقطعوها بالخيط، ما تقطعوهاش بالموس، حيت الموس تقدر تخرج لكم لا كريم باتيسير. الشكل هذا ندير ليه اكس ونقطع، شفتوا، ونديرها في لاطه اللي غتدخل الفران. نحاول انني نبعدهم حيت هي كتنفخ شويه. الشكل هذا ونجر اكس هكا ونحط. فهي سهله بزاف، والمذاق ديالها راه زوين بزاف. كما قلت لكم جربتها جاتني زوينه بزاف وسهله. فانا كنصايب حتى كرباسه كتجيني شويه صعيبه على الشنيك. بالشكل هذا صافي انا غادي نكمل المراحل كاملين تنقطع هادشي كامل ونعاودو نتلاقاو. بعد ما ساليت التقطاع فانا خرجت لي هاد الطاوه وهاد الطاوه 23 حبه تقريبا. غادي هنا دابا هي الصفار ديال البيض اللي زدت عليه واحد شويه ديال الخل باش ما يبقاش لنا ديك الريحه خايبه ديال البيض. شفتوا حتى الدورات ديالها راه كتجي مرقه، كتجي بنينه بزاف. صافي انا غادي نكمل هاد الكميه هذه، غادي ندهنها كامله بالصفار ديال البيض وغادي ندخلهم للفران. نخليهم يرتاحوا بعدا واحد 5 دقائق، ماشي يخمروا غير يرتاحوا واحد شويه، وندخلهم للفران نسخن على درجه حراره متوسطه 180 باش يتقرملوا شويه. ومن بعد ما نخرجهم نوريكم الشكل ديالهم النهائي. الشنيك ديالنا كيجيو على هذا الشكل هذا، شاشين ومقرملين في نفس الوقت وبنان بزاف، حماقوا عليهم دارنا كاملين. انا غادي نوريكم واحد الوحده، شوفوهم كي كيجيو من الداخل. شوفوا التوراق، حنا ما ورقناهم ما والو. شوفوا شفتوا كتجينا هشيشه. شوفوا كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم اللي عجب ديالكم. الا عجبكم ما تنساونيش باللايك ديالكم والدعم ديالكم للقناه. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي. بسلام عليكم.